السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك معكم اخوكم حسن عمري دونك من مجموعة ديال فري فور مغرب. دونك ان شاء الله في هذا الكريم في هذا الفيديو جديد من لافورماسيون ديال الجي بي غادي نشوفوا كيفاش اون فا انستالي لو جي بي ولكن على واحد لا بلاتفورم ويندوز سيرفر 2012 دونك ستاندار ماشي داتا سنتر ماشي شي واحد اخرى دونك ستاندار. Donc ce qu'il fait c'est que اخي الكريم اختي الكريمه دونك او نيفو ديال انستالاسيون ديال الجي بي او نيفو ديال واحد ويندوز سيرفر 2012 دونك خصنا واحد شي حاجه اللي غادي تطلع لنا هذوك الجي بي يعني في الويب اوكي اللي غادي يطلعوا لنا بالاتش تي تي بي اوكي. دونك سكيل في سو غادي نحتاجو نانستالي واحد سيرفر ويب مثلا نقدروا نانستاليو دياب ولا نانستالي سميتو اي اس اس دونك ولا اي حاجه يعني اي يوتيليتور اللي هو اوبن سورس ولا يكون انكلو مع مايكروسوفت دونك انستاليو باش نطلعوا هذاك الجي بي في واحد لو سيرفر ويب اوكي. دونك انا سميتو بالنسبه للانستالاسيون عاود بلا نقول تكلمت انا دونك الانستالاسيون اللي غادي ندير او نيفو ديال اليوم غادي نستعمل واحد حاجه سميتها اي اس اس اوكي. نستعمل واحد الحاجه سميتها اي اس اس دونك هادشي كامل علاش باش نطيح في واحد لو سيرفر اللي غادي نكتب فقط لادريس اي بي ديالو وما غاديش نطيح في هذيك سلاش جي بي. دونك علاش لان باش تكون فهم واحد القضيه خصك تفهم واحد القضيه اخي كريم اختي كريمه. دونك انا تنفضل ديما انك ملي تكون انستالي شي سيرفر ويب ولا شي حاجه دونك سيرتو الا كنت غادي انستالي ان سول سيرفر ويب على واحد لا بلاتفورم ويندوز وحده ما كاينش شي واحد اخر دونك من الاحسن تستعمل سميتو يعني طابي فقط لادريس اي بي ويطلع لك هذاك لو سيرفر هذاك انت اللي باغي مثلا كتبوا هنا 192.168.1.6 يطلع لك سميتو سيرفر جي بي دونك بلا ما تحيد هذاك لو فيت انك تزيد هذاك سلاش جي بي ولا شي حاجه اوكي. دونك هذاك علاش لان سي اون شوز كي ني با ريكوموندي اوكي. دونك ما غاديش نستعمل ان اكزامبل دونك علاش ما غاديش نستعمل اكزامبل دونك هذاك اكزامبل هو فيه واحد القضيه سي كو الا طاح سيرفيس واحد مثلا الا طاح الماي سكيول دونك غادي يجر معك كلشي. دونك سكي في سي كو انايا تنفضل ديما نستعمل واحد لو فونكسيوناليتي انترن ولا واحد لو رول انترن تيكون او نيفو دو ويندوز سيرفر. دونك بيان سور غادي ناجوتيو ليه شي لعيبات من غير ويندوز دونك باش نطلعوا لو سيرفر ديالنا جي بي. دونك بالنسبه لهاد ام ريموت انجين دونك لا شي واحد كان عزيز عليه شويه تبرقيق دونك انا تنستعملو بزاف سميتو يعني بزاف بحال دابا هذا سيرفر كليون دونك انا عندي سميتو لي سيرفر ديالي كليون بحال دابا انا نفهمك واحد القضيه مثلا عندي هاد فري فور مغرب دونك انا كريي دونك انا عندي واحد لا ماشين فيرتوال كنت كرييتها دونك فهاد لا ماشين فيرتوال دونك هنايا انا ما غاديش نبدا نحتاج كل ساعه نبدا نطابي سميتو لادريس اي بي مثلا انا عاطي لادريس اي بي دونك ندخل للادمينستراتور دونك هذا هو المود باز ديال فري فور مغرب دونك انا نبقى ندير ليها كوم سا اب دونك بحال هكا دونك غادي تخرج ليا كوم سا دونك انا ما غادي نبقى نحتاج لا ندير هادي دونك هادي سيت اون مانيير دورغانيزاسيون ديال لي بريستاتير ولا سميتو ان بريستاتير انفورماتيك اوكي. دونك شي لعيبات بدات تزيدهم بدات تلقى عليهم في لونتروتيان ولا شي حاجه بحال هكا. دونك بالنسبه لي فايل اللي غادي نخدمو بها دونك بالنسبه لي فيشي اللي غادي نخدمو بها دونك باغ اكزومبل عندنا جي بي دونك 0.80.5 تير.gz دونك ابخي غادي نستعملو واحد فونكسيوناليتي اللي غادي سميتو غادي كو جو في ليكسبوزي اللي سميتها مايكروسوفت ويندوز بلاتفورم ويب اوكي ويب بلاتفورم اوكي. الوغ WP Microsoft Web Platform اوكي. دونك هذا هو لو نون جوست ديالها اوكي ديال هاد بي جي انفو دونك الناس اللي فيهم شويه ديال التبرقيق المهم اخوان سيرمون بور بليزونتي دونك هاد بي جي انفو دونك الا تشوف انت بار اكزومبل مره في دي فورماسيون بحال هكا دونك تلقى مثلا شي لعيبات بحال هكا اوكي تلقى شي لعيبات بحال هكا دونك بويسكو انا سميتو هاد السيرفر هذا جديد انستاليشن واحد سميتو واحد لانفرا فواحد لانفرا فيرتوال دونك غادي نعاود نحيدو دونك اول حاجه كيما تشوفوا انا ما اكتيفيش انايا دونك هذه سميتو هذيك بي جي انفو باش تطلع لنا التسونات هذه دونك هذه تقول لك لوست نيم على درس اي بي سيرفر دونك لوغون دومين اللي هو فري فور مغرب دونك انا لوغين سيرفر دونك ماشين دومين هذه دونك تيب دو كونيكسيون دونك انا ايثرنت على او اس فيرجن سو هنايا ويندوز 2012 وستابنيس ماسك يعني سميتو الماسك دونك هنايا تعطيك جميع لي زانفورماسيون وانت بيان سور عندك الحق سميتو تفلتري لي زانفورماسيون دونك هذا من احسن الناس سورتو اللي تخدموا في شركه دي زادمينستراتور ريزو دي انجينيور دونك انا جو فو ريكوموند بيان هاد لوتيليتي اللي سميتو بي جي انفو دونك ابري سميتو الا بغينا نديرو شي كونفيرونس ولا شي حاجه على لي زوتيليزاتور ولا لي تولز ديال اللي يمكن يخدموا بهم سميتو لي زادمينستراتور ريزو جي با دو بروبليم. دونك اول حاجه غادي نانستاليوها ان شاء الله الكريم دونك غادي ناجوتي واحد فونكسيوناليتي دونك هاد فونكسيوناليتي غادي ناجوتيوها باش يمكن لنا نانستاليو سميتو جي بي دون مانيير كوريكت دونك هي مهمه لان غادي نستعملوا ويندوز ميديا باردون ماشي ويندوز ميديا ولكن الو مايكروسوفت ويب بلاتفورم
دونك غادي نديرو بحال هكا. دونك هنا غادي نوصلو للغول دو سيرفور، ما غاديش تقيس هاد الغول دو سيرفور، ولكن غتجي لهنا الفونكسيوناليتي. او نيفو ديال لي فونكسيوناليتي غادي تستعمل اخي الكريم اختي الكريمه هادي. هوب دونك غادي تانستالي نيت فريم ورك هادي. اوكي سو هنا غادي نجبر تبرك لك. اوكي دونك هنايا واحد القضيه، الا مشيتي درتي انستالي وما تانستالاش هاد وما تانستالي سميتو هاد لا فونكسيوناليتي هذا، عرف بان خصك سبيسيفي واحد الشمان داكسي سورس. اوكي دونك تنقول لك انا الا درتي انستالي، انا ما عرفتش دابا الا درت انا انستالي وداز لك اوكي، الا ما درتش انستالي غادي تجي غادي سبيسيفي انا واحد الشمان دو سورس. اوكي دونك انا في هاد الشمان دو سورس دونك غادي تحدد، انا غادي نوريك شنو غادي دير. دونك غتجي الاورديناتور، دونك غتجي السي دي ديال ويندوز، السي دي ديال ويندوز سميتو 2012 ولا الايماجيزا ولا شوف شنو تاع اللي عندك. دونك غادي دير لي اوفرير، دونك غادي تجي السورس وتجي لهنايا الاس اكس. اوكي غادي تكوبي هاد الشمال هذا، هوب كوبييه فوالا كوم سا، وغادي تحددو له بحال هكا. اش نقول لك الا ما تانستالاش لك. اوكي الا ما تانستالك دونك انايا غادي نحددها بحال هكا. دونك انا لو كاو سميتو تانستالاش ولا تانستالاش، دونك انا حددت له واحد لو شومان سورس. دونك غادي ندير لي انستالي كوم سا. دونك غادي نتسناو الانستالاسيون باش تكمل لينا. اوكي دونك اخي كريم اختي كريمه غادي ناريتي الفيديو على ما سميتو تكمل الانستالاسيون ديالنا ونكملو ان شاء الله كريم. دونك اخي كريم اختي كريمه دونك غادي نجيو دابا للبلان ديكرون. دونك هادي دونك ار دي بي كوم سا. دونك ابخي ما تانستالي سميتو لينا هادي نيت فريم ورك دونك سي بون. دونك هذيك القضيه اللي وريتكم من الاحسن ديروها، لان ربما كاينين بزاف ديال يعني بزاف ديال المواقف يكون تحت فيهم سورتو ملي تبغي نانستالي هاد الفونكسيوناليتي الا ما تقبلهاش ليا خصك ترجع سميتو واحد ديمونشيزو ديال ويندوز سيرفر، ولا ترجع سميتو ستيدي انت، ولا من نشوف انت من انستاليتي ولا شي بارطاج ولا شوف انستاليتي، وخصك تانستالي سميتو هذيك ديال اكس ال اكس مع اكس ال سي جو مابل بلو. دونك اون توكا هاد لو ريبرتوار هذا نعاود نوريه لكم. دونك هوب اوفرير سورس، دونك هذا اس اكس سي داكيغ اس اكس سي سي بون. دونك غادي ندير بحال هكا فيرمي. دونك غادي نرجع سميتو الفايل ديالي. دونك هذا هو هذا. دونك غادي ندير هنا ويندوز هادي كوم سا هوب. دونك هذا سميتو راه هو غراتوي. دونك الا بغيتو تيليشارجيو ولا بغيتو تيليشارجيو من الويب ولا شي حاجه، دونك غادي تكتب انت فقط مايكروسوفت ويب بلاتفورم انستال ساو هنا دير 5.0. دونك هنا غادي تجي من بعد ما غادي يعطيك بحال هكا تكبرها. دونك غتجي هنا البرودوي. اوكي دونك اول حاجه غادي نفكروا غادي انستاليو اون باز دو دوني. اون باز دو دوني غادي نانستاليو هذا راه دونك مثلا هذا ماي اس كيو ال ويندوز 5.1 اونغلي. دونك غادي نديرو ليه كوم سا اجوتي. اوكي سو غادي ترجع تشال لي زوتيل كوم سا. غادي نانستاليو واحد لا فيرسون ديال دونك هنا نرجع لانفراستركتور. دونك بالنسبه للانفراستركتور غادي نانستاليو هذا بي اش بي 5.6.24. دونك هادي بالنسبه لي راه هو سا سوفي. هوب الوغ هو هذا. دونك ابري سميتو بدر بحال هكا غادي نجيو للاوتيل. دونك ملي ترجع حتى الاوتيل غادي نلقاو بان هاد بي اش بي مانجر فور اي اس اس. دونك راه هو يعني تيسيليكسيون اوتوماتيكمون تنسيليكسيونيو مي سيليكسيوني ديك ديال بي اش بي. دونك ابري ملي درنا سالينا بحال هكا غادي نديرو فقط انستالي كوم سا هوب. دونك هنا غادي يطلب لك المود باس ديال ماي سكيل. دونك مثلا غادي تعطيه هو هذا مود باس كوم سا هكا. غادي دير لي كونتينيو. دونك غادي يقول لك اشنو عندك، ها انت هادشي اللي طالبو غادي تانستالي. دونك هو 154.52%. اوكي دونك غادي دير ليه جاكسبت كوم سا. دونك انا بوسكو في المغرب شويه كونيكسيون ثقيله. دونك غادي سكيل غادي ناريتي لا فيديو اون اتوندون سميتو تكمل لانستالاسيون. ابري تعاود ابري نعاود نونسي لكم ان شاء الله لا فيديو اخوان الكرام. السلام عليكم. Donc voilà, Erwan, donc on va apprendre, je pense, l'installation de la salade. Donc voilà, l'installation qui m'a choisi la salade. Donc elle a quelques terminé. Donc elle a un داكشي كاملين طلبتو منه سميتو راه انستالي لنا. دونك سي تري تري بيان. هوب غادي نديرو terminé. تاك تاك سي بون. دونك دابا شنو غادي نجيو دابا نرجعو الفايل ياك. غادي نجيو لهاد الجي بي هذا اون فوا لو ديكومبريسي. الوغ هيا نديكومبريسي دابا. دونك غادي نستنى واحد شي شويه كي ديكومبريسي عندنا. دونك فوالا دونك هو خدام شويه بشويه تيسالي على خاطرو. دونك فوالا تك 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 تك.
الوغ سي بون ها هو هذا دونك ها هو الجي بي اي. دونك حنا غادي نشدو اللي فقه هاد الكونتوني هذا غادي نشدو غادي نكوبيوه اوكي نديرو له كوي فقط كوبي اوكي. دونك غادي نجي ابخي سميتو الاورديناتور غنجيو ديسك لوكال سي غادي نجيو لهاد انت بوب اوكي غنجيو لهنا دبليو روت غادي نشدو هادشي وغادي نسوبريميو اللي كاين عندنا هنايا اوكي. دونك ابري ما تسوبريمي بحال هكا غادي نجيو كوليو هذاك الكونتوني حنايا اللي كنا خدينا سي بون. دونك فوالا تاك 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 31 47 دونك 82 98 100 دونك سي بون. دونك ابري هنايا غادي نجيو لهنا غادي نرجعو لحد يعني نرجعو سميتو لحد دبليو روت. دونك هنا غادي ندخلو عليه بروبريتي اوكي. سو هنا غادي نجيو او نيفو ديال السيكوريتي. دونك بالنسبه للسيكوريتي هنايا سميتو ربما باش ما نطيحوش بواحد البروبليم هنايا. دونك غادي نجيو لهنا الموديفي وهنا غادي نجيو لاجوتي ياك وهنا غادي نعطيو تو الموند. دونك حنايا غادي نعطيو هنا تو الموند نعطيو سميتو هنايا. دونك هنا غادي نعطيو واحد نزيدو ليه سميتو هنا لوتوريزاسيون ديال الموديفيكاسيون. دونك غادي دير ليه ابليكي كوم سا. دونك هو تي ابليكي سميتو ديالو. دونك غادي نتاكدو ان تو سا مارش تري تري بيان. دونك بروبريتي دونك تو الموند عطينا الموديفيكاسيون اوكي تري تري بيان اوكي اوكي سي بون. دونك ابري حنا ما درنا بحال هكا. دونك غادي نرجعو دابا نوتر سيرفور اي اس اي اس. دونك اوتيل دونك غنجيو لهنا جيستيونور دي سيرفيس انترنت اي اس اي اس تاك تاك تاك. دونك سي بون. دونك غنرجعو نجيو لهنايا السيرفور ديالنا. دونك دونك voulez-vous débuter avec ouais سي با ايكوت نديرو حنا انولي ماشي دابا. دونك هنا غادي نرجعو للسيت. هنا عندنا ديفولت سيت. دونك فوالا. دونك هاد السيت هذا غادي نشدوه حنا غادي باش يعني نسميو هادشي انا سيدي جي بي اوكي. الوغ جي بي دونك انت غتجي تبرك عليه كوم سا. دونك ملي تبرك عليه كوم سا غادي تلقى سميتو داك لي ريبيرطوار حنا اللي كوليناهم اوكي. هذيك لي ريبيرطوار حنا اللي كوليناهم. دونك ابري سميتو غادي تجي هنا البي اش بي مانيجر سو تبرك عليه كوم سا. دونك ابري ما غادي تبرك عليه غادي دير هنا اكتيفي و ديزاكتيفي اون اكستنسيون. دونك حنا من بعد ما دير له بحال هكا غادي تجي تقلب تجي لهنا بي اش بي فايل انفو وهنا غتجي دير ليه اكتيفي سي بون. دونك بي اش بي فايل انفو دير ليه اكتيفي. دونك ابري سميتو غادي نشوفو لادريس اي بي اللي عندنا هاد السيرفر هذا جو بونسي 1.6 دونك غادي نجيو نديرو بحال هكا. دونك غادي نكزيكيوتو سميتو هادي سميتها موزيلا فايرفوكس. دونك بلوتار غادي نعطيو لادريس اي بي 192.168.1.6. دونك اون فا اتوندر شي شويه. دونك هيا عطاك سيت لاب جي بي اوكي. الوغ هنا غادي نحددو ليه سميتو اللغه حنا اللي باغيين. دونك انا مثلا غادي تعطيه فرونسي غتقول له اوكي تقول له انا جي لو اكسبتي سي بون. دونك هنايا واش بغيتي دير لي نتا انستالي ولا ما تخاش. دونك هنايا بالنسبه لنا انستالي. دونك هنا عاوتاني غادي دير سميتو لاكسيون ريبيرطوار بروتيجي. دونك سي تري بيان. دونك هنا غادي تعطيه روت utilisateur ما بقيتش عاقل. لا هنا لا باردون هنا لوكال اوست. دونك لوكال اوست يعني هي 127.1 دونك هنايا غادي تعطيه روت مود باس هو روت كنت عطيته ولا ما خفت نكتب. دونك هو غادي يدير واحد لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني ديالنا. يقول واش في سيليكسيوني لا باز دو دوني. دونك هنا هو ديجا جو بونس واحد لا باز دوني مكريه. دونك انا تقول له انا كريي غتعطيه من احسن سبيسيفي دونك جي بي دير comme ça hop continuer. alors donc هنايا دونك هي تقول لك لا باز دوني تي بيان انيسياليزي وندير لي كونتيني كوم سا. دونك هنايا هادشي كنا ديجا شرحناه في الفيديو اللي كان من قبل. utiliser جي بي دونك تقول له هنا جي بي هنا تقول له جي بي هوب. دونك ها هو دخل. دونك فوالا. دونك ها هو دخل سميتو الجي بي ديالنا. دونك نتا الا بغيتي تسيبريمي سميتو بوغ دي ريزون سكيتير في سوبريمي لو فيشي انستال بي اش بي. دونك غادي تجي نتا لهنايا غادي ترجع للاورديناتور. الوغ هنايا سيدي انفوب دونك دبليو روت دونك انستال غتقلب على واحد فيشي سميتو انستال بلون بي اش بي غدير له كوم سا هو تسيبريما هوب. نتا ما ديت سميتو لهذا دير لي كوم سا ديت اكتواليزي لا باج. دونك ها هو سميتو
ها هو سميتو تيبان قال لك انا عاوتاني بوغ دي ريزون ديسكوتي في شونجي لو مود باس باغ ديفو انا لي زوتيليزاتور مثلا جي ال بي هذا هاو تبرك عليه بواحد دونك غادي تجي لهنا لي مود دو باس غادي تسنايا غادي هنايا سميتو غادي تحدد له سميتو المود باس اللي غادي شونجي باش حيت هو باغ ديفو جي بي قال لك هو بوغ دي ريزون دو سيكوريتي الا بدل هاد المود باس دونك هنايا تحدد له لي مود باس نتا لي باغي اوكي دونك فوالا هذه هي كتبان انستالاسيون ديال البي دونك غادي ان شاء الله غادي نتلاقاو في فيديو جاي مع حويجات جداد وان شاء الله تكون حويجات افونسي باذن الله الكريم دونك سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با كوم توجور دونك فوالا جيسبر تكونوا استفدتوا من هاد الانستالاسيون مع لو سيرفور اي اس اس دونك هو ليسونسيال سي كو علاش انت ملي تدوز انت ملي تدير سميتو هذيك علاش انا سميتو ليسونسيال علاش دزت دون سيرفور اي اس اس دونك الهدف منهم هو سي كو ان انت ملي تكتب 192.168.1.6 دونك هنا اوتوماتيكمون خرج لك سميتو يعني خرج لك سيرفر جي بي يعني بلا ما تدوز في ديك سلاش جي بي يعني حتى بغيتي دير واحد لو ريكورد دي ان اس سميتو بواحد الوسطى يعني نتايا فقط تكتب على داك لادريس اي بي 92.168 دونك تقول له كوريسبون مثلا واحد الحاجه سميتها جي بي اي بوين freeformaghreb.com دونك لوتيزاتور ما يجيش بقى يطابي سميتو 92.1.6 غادي يطابي فقط جي بي اي بوين freeformaghreb.com اوكي وهذا سي سون دي شوز اللي بغيتكم اخوان تعرفوهم وتعلموا ليهم ان شاء الله الكريم وغادي ان شاء الله غادي نشوفوهم في فيديوهات الجايه ان شاء الله الكريم دونك فوالا سي vous avez des questions n'hésitez pas دونك فوالا اخوان دونك ما بقى لي ما نقول لكم دابا والو نلتقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله الكريم في الحلقه الجايه انتظرونا مع موضوع جديد ان شاء الله الكريم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته